بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبد الله ورسوله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وعمل بسنته إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. هذه الآية هي أعظم آية في كتاب الله عز وجل، آية الكرسي، كما جاء في الحديث الصحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم سأل أبي بن كعب، وقد كان أحفظ الصحابة لكتاب الله، فقال له: أي آية في كتاب الله أعظم؟ فسكت قليلا ثم قال: الله لا إله إلا هو الحي القيوم. قال أبي: فضرب رسول الله في صدري وقال: ليهنك العلم أبا المنذر، يعني هنيئا لك العلم. فهذه الآية التي هي أعظم آية في كتاب الله تضمنت صفة الرب تبارك وتعالى، فيها 10 جمل، كل جملة فيها صفة أو أكثر من صفات الرب سبحانه وتعالى. وفضل هذه الآية من موضوعها أن موضوعها هو التعريف بالرب الإله الذي لا إله إلا هو، كما جاء أيضا في فضل قل هو الله أحد، وأنها تعدل ثلث القرآن وليس فيها إلا صفة الله تبارك وتعالى. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. جاء أيضا في فضل هذه الآية أن من قرأها في ليلة كان عليه حارس من الله حتى يصبح لا يقربه في هذه الليلة شيطان، كما جاء هذا في حديث أبي هريرة أنه قال له في حديث طويل، وكان النبي قد وكله بحفظ زكاة الفطر، فجاء من يسرق منها وكان شيطانا إلى 3 ليالي، ثم قال له النبي: أتدري من تخاطب يا أبا هريرة منذ 3؟ قال: الله ورسوله أعلم. قال له: ذلك شيطان. وفي الحديث أن هذا الشيطان قال في الليلة الثالثة لأبي هريرة: يعني ألا أعلمك شيئا؟ قال: إذا أخذت مضجعك فاقرأ آية الكرسي فإنه لا يزال عليك من الله حارس حتى تصبح ولا يقربك شيطان. فقال، وقد قال النبي تعقيبا على ذلك، قال له: صدقك وهو كذوب، فصدقك في هذا. فهذا من فضل هذه الآية. الله علم على ذات الرب سبحانه وتعالى، وهو اسمه الأعظم، لم يتكرر يعني لفظ اسم في القرآن مثل الله من كل أسماء الله تبارك وتعالى. والله لم يطلق هذا الاسم إلا على إله السماوات والأرض
رب العالمين سبحانه وتعالى، تعرفه كل الأمم وكل الشعوب بهذا اللفظ، ولم يتسمى به غيره سبحانه وتعالى. وهو الإله المعبود، فالله الإله الذي تألهه كل الخلائق وتصمد إليه سبحانه وتعالى وتحبه ويحتار في كنهه وحقيقة صفاته سبحانه وتعالى. لا إله إلا هو. الإله في لغة العرب هو المعبود، كل ما يعبد فهو إله، ولا يشترط يعني في إطلاق اسم الإله على موجود أن يكون خالقا رازقا نافعا لعبده، يدفع عنه الضر، يجلب له الخير. لا يشترطون هذا في من يعبدونه. فإن كل الأمم والشعوب التي على الشرك اتخذت آلهة، بعضهم لا ينسب له الخلق والرزق والإحياء والإماتة، كما الشأن في العرب، فإنهم عبدوا آلهة شتى، عبدوا الشمس وعبدوا أصنام صنعوها بأيديهم، إما تماثيل لرجال صالحين وإما رمز لبعض الكواكب والنجوم في السماء، وإما لجن كالعزة. فاللات كان صنما يعني قبرا لرجل صالح في الجاهلية. العزة دار كانوا يعني. هبل صنم فقط اتخذته قريش لها. ومناه التي كانت بالمشلل للأنصار. وكانت هذه الأحجار والأوثان لا ينسب لها العرب خلقا ولا رزقا ولا إحياء ولا إماتة، بل يعتقدون بأن الله رب السماوات والأرض هو الذي بيده كل ذلك. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم فسيقولون الله قل فأنى تسحرون قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون فسيقولون الله. فهذا كان اعتقادهم بأن الله هو رب السماوات والأرض، هو الخالق الذي يحيي ويميت سبحانه وتعالى، وإن كانوا ينكرون أنه له قدرة على البعث. أما تلك الآلهة فلم ينسبوا لها يعني خلقا ولا إحياء ولا إماتة ولا ملكا، وإنما كانوا يعبدونها من باب أنها تقربهم إلى الله، كما عبدوا الملائكة واعتقدوا أنهم بنات الله وأنها تقربهم من الله تبارك وتعالى، كما قال الله تبارك وتعالى عنهم والذين اتخذوا من دون الله شفعاء والذين اتخذوا من دون الله أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. هذه يعني كلمتهم وهذا اعتقادهم. وكانوا يحجون ويقولون لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إلا شريكا تملكه وما ملك، إلا شريكا هم الملائكة تملكه شريك في العبادة وما ملك. هناك من البشر من اتخذ إله من دون الله لكن اعتقد فيه نفس ما يعتقد في الله من الإحياء والخلق والرزق، كالنصارى فإنهم يعتقدون أن عيسى إله من إله كامل، ذاته وصفاته صفاته، تعالى الله عما يقولون علوا كبيرا. كل ما عبد من دون الله وإن سمي إله فهو ليس إله على الحقيقة، لأن الإله لا يكون إلا واحدا، الإله الحق لا يكون إلا واحدا، لأن الإله اللي هو المعبود لا بد أن يكون مالكا النفع والضر لعابده، هو المتفضل عليه،
هو الذي أوجده، هو الذي يرزقه، هو الذي يكلأه، هو ربه، هو الذي يحييه، هو الذي يميته. وهذا ليس إلا في رب السماوات والأرض سبحانه وتعالى. أما الشمس والقمر والملائكة والرسل والجن والإنس عبد كل هذا من دون الله تبارك وتعالى، بل عبدت الأحجار والأوثان، عبدت الأبقار، عبدت القرود، عبدت الأشجار والأنهار. ما من شيء من المخلوقات إلا ووجد له من يعبده ويعطيه صفة الألوهية ويقدسه، يسجد له، يطلب منه، يهابه، يحبه كما يحب الله تبارك وتعالى، يرجو النفع منه، يخاف الضر منه، يصرف له كثير من الأعمال، يعني يذبح له، يحفد له، ويسافر له، يعظمه، يقدسه، لكن فيصرف له أشرف الأعمال وهي العبادة. لكن هل هذا يستحق هذا؟ هل غير الله يعني يستحق أن يكون إلها له الحق في هذا؟ الجواب لا، لأنه لا يمكن، يعني ليس كل هذه آلهة على الحقيقة، إنما هي آلهة باطلة مزورة، سميت آلهة وليست بآلهة. والإله لا يكون إلا واحدا، لأنه لو كان ثمة إله آخر يحيي، يخلق، يرزق، يميت، يفسد الكون. لو كان فيهما آلهة إلا الله، يعني آلهة على الحقيقة إلا الله اللي هي السماوات والأرض، لفسدتا. قل لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا. قل لو كان معه آلهة يعني على الحقيقة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا، إلى صاحب العرش الإله الحق، لصاحب العرش سبيلا لمغالبته والانتصار عليه. قال تبارك وتعالى: بل أتيناهم بالحق وإنهم لكاذبون، ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله. لأن لو اتخذ ولد يكون صفته، يكون صفة هذا الولد صفة أبيه. وما كان معه من إله حق، ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله. إذن لو كان هذا، إذن لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض سبحان الله عما يصفون. يعني لو كان لله ولد لانفصل، أصبح هذا إله وهذا إله. ولو كان مع الله إله يعني كالله يحيي ويميت ويخلق ويرزق، إذا لا بد أن يكون لكل منهم كونه المستقل، ولعلى بعضهم على بعض سبحان الله عما يشركون. الإله لا يكون إلا واحدا، فالإله هو الذي قهر كل هذه الموجودات، هو ربها، هو خالقها، لا يمكن أن يكون إلا واحدا. فالله لا إله إلا هو، لا إله على الحقيقة إلا هو. أما بالنسبة للآلهة المزورة الباطلة فتملأ الأرض، ما من شيء إلا وعبد، لا يمكن إحصاء ما عبده الناس من الآلهة. هذا حصره في غاية الاستحالة، لأنه كل أمة من أمم الكفر والشرك قد اتخذ لها مجموعات هائلة من الآلهة. العرب وحدهم كان عندهم أكثر من 100 صنم متفرقة في الجزيرة، وكان على الكعبة وحدها 360 صنم، وكان أحيانا في كل بيت صنم يعبد من دون الله، وكل واحد يتخذ له صنم عنده في بيته. فهذا العرب انظر ما يعبده يعني أمم الشرك من عبادة الصليب، عبادة بوذا، انظر الأصنام المقدسة، انظر الأبقار، الأوثان. فهذه ركام الأصنام والأوثان وما يعبد من دون الله لا يمكن حصره. فالنفي هنا الله لا إله إلا هو، النفي ليس نفي الوجود، وإنما نفي يعني الاستحقاق، الوجود الحق، نفي الإله الحق، إنه ما في إله حق إلا هو، وإلا فالآلهة الباطلة تملأ الأرض. لا إله إلا هو مو معنى لا إله موجودا إلا هو،
وإنما لا إله حقا إلا هو. الله لا إله إلا هو، فهو الإله الحق وحده سبحانه وتعالى. هذه أول جملة. الجملة الثانية الحي القيوم. الله سبحانه وتعالى هو الحي القيوم. الحي من الحياة، والحياة ضد الموت، والله تبارك وتعالى هو الحي. وحياة الله تبارك وتعالى تختلف عن حياة المخلوق. فحياة المخلوق حياة منوطة مفتقرة إلى أمور كثيرة لا بد أن تكون موجودة، سنن. فالحي من الموجودات لا يمكن أن يكون حيا إلا بطعام وشراب وتنفس وحرارة وألوف وعشرات الألوف من السنن التي لا بد أن تتهيأ ليكون حياة للنبات أو للإنسان أو للحيوان. أما الله تبارك وتعالى فإنه حي بذاته سبحانه وتعالى، فهو الذي يطعم ولا يطعم سبحانه وتعالى. الله لا يفتقر إلى شيء يعني خارج ذاته سبحانه وتعالى، ولا إلى شيء من مخلوقاته، فهو حي وقيوم. قيوم قائم بنفسه سبحانه وتعالى، لا يقوم بغيره، يعني لا يقوم بطعام وشراب ومناخ ولباس كما شأن الإنسان لا يقوم إلا بهذا. فالإنسان لا قيام له إلا بهذا الأمر. حياته مفتقرة إلى هذه الأمور التي يعني يخلقها الله تبارك وتعالى له ليبقى حيا قائما، وإلا إذا امتنع عنه شيء من هذه الضرورات يموت. أما الرب تبارك وتعالى فإن حياته حياة من ذاته سبحانه وتعالى. فالله حي باقي لا يعتبره أي صورة من صور النقص، وهو القيوم القائم نفسه، ثم هو المقيم لغيره سبحانه وتعالى. كل ما في هذا الوجود المخلوق سوى الله، كل هذا الوجود سوى الله لا يقوم إلا به. الله هو الذي يقيمه. فالسماوات والأرض قيامها بالله. إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده. قال تبارك وتعالى إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. فالله سبحانه وتعالى هو خالق هذا الخلق، وهو الذي يقيمه في مكانه سبحانه وتعالى. الإنسان الله خلقه وهو الذي يقيمه سبحانه وتعالى. فالله هو الذي يربيه، يرزقه، يتعهده، يعتني به. لا يمكن للمخلوق أن يستغني عن خالقه ولا طرفة عين. إن كان هناك طرفة عين هلك. فالله هو الذي يقيمه والذي يكلأه سبحانه وتعالى. فالحي القيوم، الله من صفته أنه الحي القيوم، القيوم القائم بنفسه المقيم لغيره. وأصل قيوم صفة مبالغة من القائم والمقيم. فالله تبارك وتعالى هو القائم بنفسه سبحانه وتعالى، القيوم المقيم لغيره جل وعلا. لا تأخذه سنة ولا نوم. هذا من كمال حياته وقيوميته سبحانه وتعالى. هذا تفسير لكمال حياته وأنه القيوم، أنه لا تأخذه سنة. والسنة هي النوم الخفيف، بداية النوم، والنوم النوم. والنوم والسنة هذا من الضعف، يعني هذا ينتاب المخلوق لأن المخلوق ضعيف، يجهد، يتعب، فيحتاج إلى تجديد نشاطه مرة ثانية، يحتاج إلى فترة راحة وهدوء وكذا حتى يستعيد نشاطه من جديد. فهو في حياته لابد بيقظة ونوم، ويقظة ونوم ونحو ذلك تعتبره. الله لا يعتبره هذا.
بل هو الحي حياة لا يعتبرها أي نقص ولا أي فتور ولا أي كلال ولا أي ضعف، فيحتاج إلى هذا. بل الله تبارك وتعالى حي أبدا قيوم أبدا سبحانه وتعالى، لا تأخذه سنة ولا نوم. ثم له ما في السماوات وما في الأرض. له ملك كل ما في السماوات وما في الأرض، يعني نفس السماوات وما فيها، ما فيها من ملائكة، من مخلوقات خلقها الله تبارك وتعالى، ما في الأرض كذلك من كل ساكنيها، البشر، الحيوان، النبات، ما ذكره الله عز وجل فيها من الأرزاق، هذا كله له. له ملك، وذلك أنه هو الذي أبرزه من العدم، ثم إنه يملكه سبحانه وتعالى، يملك تصريفه، فهذا كله له. كل ما في السماوات وما في الأرض هذا ملكه، وهذا له سبحانه وتعالى، لا ينازعه في هذا منازع. ثم قال جل وعلا: من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. هذا من كمال ملكه وتمام سلطانه سبحانه وتعالى. الشفاعة أصل الشفع ضد الوتر. الوتر واحد، كان الإنسان إذا طلب حاجته وحده، هذا بيطلب حاجته وحده. إذا احتاج إلى شخص آخر يقوم يشفعه، فيصير الثاني معه. فمأخوذة من هذا، من الشفع، أنه شفع نفسه بغيره ليطلب له إما دفع ضرر وإما جلب منفعة. الشفاعة الله تبارك وتعالى نفى أن تكون هناك من يعني له الجرأة أو له الحق أو يستطيع أن يتقدم فيشفع عند الله تبارك وتعالى إلا بإذنه، إلا بإذن الله تبارك وتعالى. فلا يشفع عنده أحد إلا أن يأذن للشافع نفسه أن يشفع. أما إذا لم يأذن للشافع فلا يتجرأ أحد. من هذا الذي يمكن أن يتجرأ على الله تبارك وتعالى ويقول له أنا أشفع في هذا؟ فلا الملائكة ولا الرسل ولا أولياؤه من العباد الصالحين يستطيعون أن يشفعوا في أحد إلا أن يأذن الله تبارك وتعالى للشافع، وكذلك يأذن في المشفوع، كما قال الله تبارك وتعالى في شأن الملائكة عندما زعم المشرك العرب أن الملائكة شفعاهم. قال جل وعلا: ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله. فأخبر سبحانه وتعالى بأن الملائكة إنما هم يعني عبيده ولا يشفعون إلا لمن ارتضى. قال تبارك وتعالى: وقالوا اتخذ الرحمن ولدا، اللي هم قولهم في الملائكة. قال سبحانه: بل عباد مكرمون لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى. ولا يشفعون يعني الملائكة لا يشفعون إلا لمن ارتضى الرب تبارك وتعالى وهم من خشيته مشفقون، ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي الظالمين. فهذا شأن الملائكة. وشأن الرسل كذلك أنهم لا يشفعون إلا في من يرضى الله تبارك وتعالى عنه. فإذا رضي الله عز وجل عن المشفوع فيه شفعوا، كما قال النبي صلوات الله وسلامه عليه كما في حديث أبي هريرة أن النبي يعني مر بالأبواء فزار قبر أمه ثم جلس فبكى وأبكى، ثم قال: استأذنت ربي أن يعني أزور قبر أمي فأذن لي، واستأذنته أن يعني أشفع لها فلم يأذن لي. استأذنته، فقول النبي: استأذنته أن أشفع لها أو أن أدعو لها فلم يأذن لي. وقد قال الله تبارك وتعالى: ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم. فهؤلاء هم الأنبياء والرسل لا يستطيعون أن يشفعوا إلا أن يأذن الله تبارك وتعالى لهم في الشفاعة، كما جاء في حديث الشفاعة الطويل: ولجوء الناس إلى آدم ثم نوح ثم إبراهيم ثم موسى ثم عيسى ثم محمد صلى الله عليه وسلم
ثم إن النبي يقول عندما يقول له الناس يعني اشفع لنا إلى الله تبارك وتعالى، فيقول النبي صلى الله عليه وسلم أنا لها. يقول ثم آتي فأسجد تحت عرش ربي فيلهمني من تسبيحه وتحميده أشياء لا أعلمها الآن، ثم يقال يا محمد ارفع رأسك وسل تعطى واشفع تشفع، فيقول يا ربي أمتي أمتي. فهنا لما جاءه الإذن لم يشفع إلا بعد أن جاءه الإذن من الله تبارك وتعالى واشفع تشفع. ثم يقول النبي فيحد لي ربي حدا فأدخلهم الجنة. يحد لي ربي حدا يعني ممن أشفع فيهم، يعني يقول لي اشفع في هؤلاء فأشفع فيهم. فالله هو الذي يحدد له كذلك من يشفع فيهم، كما أيضا يعني جاء في هذا الحديث يقول الله تبارك وتعالى أدخل من لا حساب عليهم من أمتك من الباب الأيمن في الجنة وهم شركاء الناس فيما سوى ذلك من الأبواب. فالله هو الذي يأذن للشافع. هذه هنا من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه رد لمقالة يعني المشركي العرب وغيرهم الذين يعتقدون بأن من كان له منزلة عند الله تبارك وتعالى كالملائكة أو العباد الصالحين أنهم يشفعون، يعني سواء جعلوا هذه الشفاعة كشفاعة ملوك الدنيا، فإن ملوك الدنيا قد يقبل الشفاعة وهو راغب. فإذا كان ملك مثلا ملوك الدنيا وله عدو يريد أن يبطش به يقتله، ثم جاء من يشفع فيه ممن يخافه الملك أو ممن يحبه، فيضطر إلى قبول الشفاعة مرغما، والله ليس كذلك سبحانه وتعالى. فالله لا يستطيع أحد من خلقه أن يشفع عنده إلا إذا أذن لهذا الشافع، ثم كذلك أن يأذن في المشفوع. والله قال في الملائكة ولا يشفعون إلا لمن ارتضى، يعني من ارتضى الله تبارك وتعالى أن يشفعوا فيه وهم من خشيته مشفقون. فهذا من كمال عزه وسلطانه أنه لا يرغم على ويجبر على قبول أمر لا يريده سبحانه وتعالى. استحيل هذا، استحيل أن الرب تبارك وتعالى يلزمه أحد ويرغمه أحد أن يقبل أمرا وأن يفعل أمرا لا يريده الرب تبارك وتعالى. فمن ذلك أن يشفع عنده، يتجرأ أن يشفع عنده شافع بغير إذنه، أو يشفع في من لا يريد الله تبارك وتعالى أن يشفع فيه. ثم قال جل وعلا يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ممن تظن فيه هذه الشفاعة، سواء كانوا الملائكة أو الرسل أو غيرهم، بل كل الخلق. الله تبارك وتعالى يعلم ما بين أيديهم، ما أمامهم من أمر وإلى مستقبل الزمان، وما خلفهم من أمر وإلى ماضي الزمان. فالله تبارك وتعالى هو الذي أحاط بكل شيء علما، في مستقبل الأمر إلى ما لا نهاية، وفي ماضيه إلى ما لا بداية، كله علمه إلى الله تبارك وتعالى. وعمر المخلوق وعلم المخلوق محدود بوقته وزمانه، أو بما يطلعه الله تبارك وتعالى أمام وقته وزمانه أو فيما سبق عن ذلك. أما الرب تبارك وتعالى فإنه هو الأول الذي لم يسبقه عدم، وهو الآخر الذي ليس بعده شيء سبحانه وتعالى، وهو الظاهر الذي ليس فوقه شيء، وهو الباطن الذي ليس دونه شيء، فلا يخفى عليه شيء سبحانه وتعالى. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. لا يحيط أحد علما بأي شيء في أي أمر إلا بما شاء الله تبارك وتعالى. فما شاء الله عز وجل أن يطلع عليه خلقه أطلعهم، وما شاء الله تبارك وتعالى أن يحجبه عنهم يعني حجبهم. وكل هذه العلوم التي نالها الملائكة، نالها الجن، نالها الإنس، كل هذه العلوم لا شك أنها بالنسبة إلى علم الله تبارك وتعالى كقطرة في بحر لجي لا أول له، لأن علوم الله تبارك وتعالى لا يمكن، علم الله عز وجل لا يمكن أن يحد، كما قال تبارك وتعالى ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام، يعني تحولت كل أشجار الأرض إلى أقلام، والبحر يمده من بعده 7 أبحر فأصبحت مداد وأصبحت تكتب هذه الأقلام، ما نفدت كلمات الله. لا يمكن أن
تنفد كلمات الله تبارك وتعالى، فهذه لا تكتب علمه جل وعلا. فالله واسع عليم بكل شيء، والمخلوقات كل المخلوقات لا يحيطون من علم الله تبارك وتعالى بشيء إلا ما أراد الله تبارك وتعالى أن يطلعهم عليه، وما أطلعهم الله عز وجل إنما هو قليل، كما قال تبارك وتعالى: وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. نكتفي بهذا ونكمل إن شاء الله في الحلقة التي. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب، صلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.